البيت الأول تغيير في الألفاظ فاختل الوزن، وتقول قد قطعت قلبي يا أخي، تقرأتها حزنا عليك والمصاب جليل، الوزن اختل. وتقول قد قطعت قلبي يا أخي حزنا فيا ليت الجبال تزول. اللهم أغنني، لأن هذا دائما أكد عليها، الفعل الرباعي يكون همزته همزة قطع وليست همزة وصل. نصوص الأدبية هم شيء جيد أيضا، يعني غالبا ما أكد على هذه القضية الشيخ، وإن كان نصوص قرآنية ما جاب لنا، بس جاب لنا نصوص أدبية. نصين، النص الأول مناجاة أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليها، ذكر مقاطع منها سليمة. والنص الثاني أيضا دعاء الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه في يوم عرفة، ولكنه رفع الفعل المضارع. اللهم حاجتي التي إن أنت أعطيتنيها لم يضرني. فعل المضارع إذا كان مشدد الآخر حتى نحافظ على تشديد الآخر فنفتح الفعل، لأن يعني احنا بين اثنين، إما أن نخلي الفعل على وضع الأول مرفوع فما راح نعرف هاي لم تجزم أو ما تجزم، أو أحيانا يفتحون التشديد، مثلا ومن يرتد منكم ومن يرتد منكم، اثنين الواردات، مرة يفتح التشديد ومرة يحافظ على التشديد. فإذا حافظ على التشديد الفعل المضارع يبقى مبني على الفتح. لا يضار كاتب ولا شهيد، لا تضار والدة، هاي لا ناهية جازم، فعل مجزوم، لكن لأنه مشدد الآخر حتى نحافظ على التشديد هنا يبنى الفعل المضارع على الفتح. فهنا لم يضرني وليس لم يضرني. العروض كنت أتمنى أنه تأتينا بنص أو نصين عروضيين، يعني هذا من ضمن الشروط بالمحاضرة. يعني كثيرة هي الأبيات الشعرية اللي تطرق إلى الدعاء، يا من يجيب دعاء المضطر في الظلم، يا كاشف الضر والبلوى مع السقم، وهكذا أبيات كثيرة ممكن تستشهد بها في الدعاء. لغة الجسد كانت سليمة جيدة. حوار ابتديت شوية جيد بالبداية، لكن بعدين بين شربة ماء هي شربة بفتح الشين. وأخيرا الدعاء أيضا، الدعاء هذه أكثر من مرة ذكرتها، مثلا من تقول إلى بعد الوراء كلها وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات مثلا وأمواتي، أيضا أنت ذكرت علماءنا الماضين، فالمفروض تجر علمائنا الماضيين. أكل بعض الخطباء يبدأون مباشرة بصلى الله عليك يا رسول الله، ما يبدأون بالبسملة، لكن هذا مخالف الأدب الشرعي. كل شيء كل أمر لم يبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أبتر. ما سمعت بسملة. محاضرة جيدة، المواد العلمية الروائية الآيات المذكورة فيها جيدة جدا، ولكن تفتقد المحاضرة للترتيب. المفروض كنت ترتب محاضرتك على محاور حتى تعرف من أين تبدأ وتنتقل من محور إلى محور. عدم الترتيب في المحاضرة يفقد تركيز المستمع مع المحاضر. حتى يعرف المستمع أنت منين تبدي إلى أين تنتهي، نحتاج إلى خطة طريق في كل محاضرة. أعرف منين أبدي وأين أنتقل ومن يا محور إلى أي محور وشلون أوصل إلى المطلب الأخير الجوريس. يمكن شد المستمعين من خلال إثارة الأسئلة. يعني أنت الآية اللي طرحتها أو الروايات اللي طرحتها أو الآيات اللي قرأتها كلها فيها علامات استفهام. مثلا ليش الآية أصلا الآية أخوتها ما دخلت في تفسيرها، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخل. لماذا عبرت الآية الشريفة عن الدعاء بالعبادة؟ ثم لماذا توعدت على ترك الدعاء بدخول جهنم مع أن الدعاء من المستحبات؟ شوف هاي إثارة مهمة. أنت يمكن أن تثير المستمع، تخلي علامة استفهام في ذهنه ثم تحاول أن تجيب. أنت مجرد قرأت الآية وأساسا أصلا لم تدخل في بيان مفادها. لما تبدأ ببيت من الشعر وبضمائر لازم تعود عليها، فالبداية بهذا البيت مو مناسبة. المفروض تبدأ بالقصيدة حتى يصير حوار، هو حوار بين الحسين وزينب. أنت رأسا وتقول
وتقول هاي علم معطوفة. أصلا مو من المستحسن أن يبدأ بقصيدة بالواو. بالواو يعني كلام متقدم، لو حاذف الواو يختل الوزن، بس قصده أفضل ما تبدأ بالواو. تقول و يعني هنا أكو فالشيء سابق، مثل ما حفظت الأبيات البقية المفروض تحفظ الأبيات المتقدمة. يا يوم عاشوراء ليتك لم تكن عظيم خطب حل فيك جديد، حيث الحسين يروح فيه مودعا آل رسول بزفرة ويقول من ذا يقدم للجواد، حتى يصير الحوار تام. يعني الفكرة ما تتم بهذه القصيدة من دون أن تبدأ من هذه الأبيات. هذا أولا ما يتعلق بقصيدة القريض. الخطيب لما يريد أن يقرأ قصيدة القريض ينظر إلى أجواءها، وهذا أنا منبه عليك أكثر من مرة. شوف أجواء القصيدة، عن أي مأساة تتحدث. لما تريد تنعنع شعبي فلا بد أن يلاحظ التناسب بين الشعر الشعبي والقصيدة الفصيحة. أجواء القصيدة كلها تتحدث عن يوم العاشر، لما أراد الحسين أن يخرج كأنه طلب من أحد أن يقدم له الجواد، هذا في يوم العاشر. قصيدة كل تفاصيلها في يوم العاشر. النعي الشعبي عن ماذا كان؟ عن ليلة العاشر، ولا تناسب بينهما. عندك بعض الأبيات بالمصيبة ما قرأت بالشكل الصحيح. يا أبوي الطفل عند غطي، من خليت عن عيني هذا زيادة ويخل. لحرم عقبك لذة النوم، هذا لأنه غيرت فاختل الوزن. من يختل الوزن يعني القراءة ما راح تصير جيدة. المفروض واحد يقرأ الأبيات اللي حافظها وصاير عنده بديهية، حتى لو ما يلتفت إلها هو لسانه يذهب إلى ذكرها بشكل انسيابي. أسأل الله لكم التوفيق.